أخي تذارق، اسمعوا مني وحق الرب، لئن تعطوهم نصف ما أخرجت الشام وتأخذوا نصفه وتقر لكم جبال الروم، خير لكم من أن يبلغوكم على الشام ويشاركوكم في جبال الروم. موقعة بيسان من المعارك الإسلامية البارزة في فتوحات الشام، ظهرت فيها كفاءة المسلمين وبراعة خالد بن الوليد. فماذا حدث في هذه الموقعة؟ فشلت المفاوضات التي دارت بين معاذ بن جبل والروم، ورفض الروم الأمور الثلاثة التي عرضها عليهم معاذ: الإسلام أو الجزية أو القتال. وأعرض الروم أرض البلقاء لصالح المسلمين ومساعدة المسلمين في حرب الفرس، فرفض معاذ كل ذلك. ثم عاد معاذ إلى أبي عبيدة، فأرسل الروم في أعقابه رسلا برسالة إلى أبي عبيدة يقولون له: لقد أرسلت إلينا رسولا لا يريد الإنصاف، ونحن نعتقد أن هذا الرأي ليس رأيك. وأرادوا أن يتقدموا بطلباتهم إلى قائد المسلمين مباشرة، وهذا يوحي بأنهم سيقدمون تنازلا جديدا، فأخروا أمر القتال وأرسلوا رسولا من قادة الروم للحديث مع أبي عبيدة. فدخل الرسول إلى أمير المسلمين أبي عبيدة، ولكنه لم يعرف أين هو أبو عبيدة، لأنه لا يتميز عمن حوله، وهو أمر مختلف عما عند الروم. فسأل: أين أميركم؟ فأشاروا إليه، فوجد أحدهم يجلس على الأرض متنكبا قوسه، فتعجب وقال: أهذا قائدكم؟ قالوا: نعم. فقال الرسول: وما يضيرك إذا وضعت تحتك وسادة؟ أهذا يضعك عند الله؟ فقال أبو عبيدة: نحن عباد الله نمشي على الأرض ونجلس على الأرض ونأكل على الأرض ونضطجع على الأرض، وليس ذلك بناقصنا عند الله شيئا، بل يعظم الله به أجورنا ويرفع درجاتنا، ونتواضع بذلك لربنا. هات حاجتك التي جئت بها. فقال رسول الروم لأبي عبيدة: نعرض عليكم الإنصاف. فعرض عليهم أن يعطوهم البلقاء وما ولا أرض المسلمين من فلسطين، ونساعدكم في حرب فارس، وسنعطي كل جندي من جنود المسلمين دينارين وثوبا، وسنعطيك 1000 دينار، وسنعطي الذي فوقك، يقصدون الخليفة عمر بن الخطاب، 2000 دينار. فلو جمعنا المبالغ التي يريدون أن يدفعوها تبلغ 70,000 دينار و35,000 ثوب، وهذا كثير جدا في هذا الوقت. فشعر أبو عبيدة أن الرجل لم يفهم قصد المسلمين حتى هذه اللحظة، فلم يكن منه إلا أن حمد الله وأثنى عليه بما هو أهله. ثم قال: إن الله بعث فينا رسولا وأنزل علينا كتابا حكيما، وأمره أن يدعو الناس إلى عبادة ربهم، وأن كل شيء يعبده الناس دونه فهو خلقه. وأمرنا فقال: إذا آتيتم المشركين فادعوهم إلى الإيمان بالله وبرسوله وإلى الإقرار بما جاء من عند الله، فمن آمن وصدق فهو أخوكم في الله، له ما لكم وعليه ما عليكم، وإن أبى فاعرضوا عليه الجزية حتى يؤدوها عن يد وهم صاغرون، فإن أبوا أن يؤمنوا أو يؤدوا الجزية فاقتلوهم وقاتلوهم، فإن قتيلكم في الجنة وقتيل عدوكم في النار. ولا شك أن هذه الكلمات قد هزت ذلك القائد الرومي، وهو من المترفين المنعمين، حيث كان يأمر فيطاع، ولكنه وجد الآن واحدا من العرب من رعاع القوم في نظره يقول له هذا الكلام الشديد. فقال له: أنا والله على ذلك، وإني لأراكم تتمنون غدا أنكم قبلتم منا دون ما عرضنا عليكم، أي أنه يرى أن المسلمين سيندمون على حربهم للروم، وأنهم سيهزمون لا محالة، وسيتمنون حينها أقل مما كان الروم سيعطونهم لو لم يحاربوا. وبذلك انتهت المفاوضات مع الروم نهاية واضحة، وهي الحرب. أنت خالد؟ نعم، أنا خالد. سمعتك عندنا تشبه الأسطورة. ما أنا إلا مجاهد في جيش الإسلام. المناوشات الأولى وبداية موقعة بيسان. والله لأنسين الروم وساوس الشيطان بخالد بن الوليد.
خرج خالد بن الوليد بمقدمة الجيش في مناوشات أخرى مع مقدمة جيش الروم في 1500 من الفرسان، فقسم جيشه أقساما ثلاثة، وكان هو في قلبها وعلى الميمنة قيس بن هبيرة، وعلى الميسرة ميسر بن مسروق. تقدمت إحدى القوى الرومية، فخرج إليهم قيس بن هبيرة في مجموعة من الخيول وصدهم صدا شديدا، على الرغم من أن قوة الروم كانت أكبر بكثير، إلا أن قيسا صبر كثيرا ولم يقتل الكثير من الطرفين، فعاد قيس وفريقه. وبعد قليل خرجت مجموعة رومية أخرى، فخرج لهم ميسرة بن مسروق بمجموعته وصدهم صدا شديدا، فقتل من الروم بعضهم ولم يقتل من المسلمين أحد، فعاد الطرفان. ثم خرج من الروم قوة أكبر عليها قائد مقدمة الروم، فخرج إليها خالد بن الوليد بنفسه وببعض جنده، فصدها صدا عنيفا وقتل منها كثيرا، فعادت هذه الفرقة، لكن خالد لم يعد واستمر بقواته واقتحم مقدمة جيش الروم على غير المألوف، فهجمت الطائفتان المسلمتان الميمنة والميسرة على بقية الجيش الرومي، وأحدثت فيهم مقتلة عظيمة، لدرجة أنهم لم يكن لهم من هم إلا الفرار، وتتبعهم خالد بن الوليد حتى دخلوا معسكرهم، فعاد خالد وفرسانه فرحين بما حصدوه من نصر وما حصلوا عليه من غنائم، وبما أحدثوا من هزة نفسية شديدة للروم. ثم فكر خالد في هذه الليلة مع أبي عبيدة في كيفية مواجهة هذا الجيش الرومي الهائل، فيلهمه الله فكرة ذكية، وهي أن جيش الروم الآن في أضعف لحظاته، وأن الهجوم عليهم يجب أن يكون في الصباح، ويوافقه أبو عبيدة على ذلك، ويبدأ أبو عبيدة في الثلث الأخير من الليل يصف المسلمين ويدعون الله، ويجهزون صفوفهم لملاقاة عدوهم بعد صلاة الفجر. ساعة الصفر بعد الفجر. كان ذلك في 28 من ذي القعدة في عام 13 هجريا، حيث كان جو الحرب قارس البرود عليهم، وهم لم يعتادوا على مثل تلك الأجواء، وخاصة أنهم قادمون من مناطق حارة كالمدينة ومكة، ومع ذلك تحملوا برودة الجو الشديدة وأعدوا العدة والعتاد للحرب. يمر أبو عبيدة على كل مجموعة ويحمسهم للقتال في سبيل الله، قائلا لهم: عباد الله، استوجبوا من الله النصر بالصبر، فإن الله مع الصابرين. ثم أردف قائلا: إني أبشر من قتل منكم بالشهادة، ومن بقي منكم بالنصر والغنيمة، ولكن وطنوا أنفسكم على القتال والطعن بالرماح والضرب بالسيوف والرمي بالنبال ومعانقة الأقران، فإنه والله لا يدرك ما عند الله إلا بطاعته، والصبر على ذلك في هذه المواطن المكروهة. ثم بدأ بعد صلاة الفجر مباشرة وقبل أن تطلع الشمس، بدأ في تحريك الجيوش الإسلامية من فحل عابرة نهر الأردن من الشرق إلى الغرب، ثم يصف المسلمون صفوفهم في هذه الجهة. وعلى الجبهة المقابلة كان الجيش الرومي بقيادة سقلار، وهو من كبار قواد الروم، وهذا القائد يظن أن المسلمين سيكونون نائمين، ففكر أن يباغت المسلمين، وبدأت الجيوش الرومية تتحرك باتجاه الجيش المسلم، فوصل إلى جنوب المستنقعات، ففوجئ بوجود الجيوش الإسلامية مصفوفة على هيئة القتال، وكانت هذه مفاجأة قاسية لهم، ودليل على ضعف المخابرات الرومية آنذاك، إذ لم يكتشفوا تحرك المسلمين حتى ذلك الوقت. فرأى خالد وجيشه أن الجيش الرومي عرضه كبير لا يرى أوله من آخره، وهو جيش جرار ضخم جدا، فأخذ خالد مقدمته ب1500 فارس، وانطلق باتجاه الجيش الرومي في جولة استطلاعية حتى يرى نظام الجيش الرومي وإعداده، فرأى لهم ترتيبا عجيبا آنذاك، حيث وجد أن للروم قلبا وميمنة وميسرة، ولكن في القلب خليطا من الجنود الفرسان والمشاة على غير المعتاد، وقد كان المعتاد أن يكون الفرسان بمفردهم والمشاة بمفردهم، كما جعلوا كل الخيل من جهة الميمنة راميا ورامحا، وذلك لحماية الجيش الرومي من الخيول الإسلامية. فرأى خالد أن هذا القلب بذلك في منتهى القوة، لأنه محمي من الطرفين بالرماة والرماح، ويعلم خالد جيدا أن الروم
الروم يعلمون تفوق الخيول العربية على الخيول الرومية مهما كانت قوة الخيول الرومية، وكان ذلك تجهيزا ذكيا من الروم. كما أنه لاحظ أن الميمنة والميسرة كلها مشاة لا خيول فيها، وهذه هي نقاط ضعف الجيش الرومي. كما لاحظ أيضا أن عرض الجيش ضخم جدا لدرجة أنه لو هجم على المسلمين وهو بهذه الضخامة فمن الممكن أن يلتف حول المسلمين مع فارق العدد الهائل. كما وجد أن ظهر الجيش الرومي مفتوح، أي أنه لو هزم فسيكون الفرار يسيرا لهم، ففكروا على الفور في التغلب على هذه الخطة، فبدأ بالاقتراب من الروم وكأنه سيقاتلهم، فتجرأ عليه الروم وهاجموه. كل ذلك والجيش الإسلامي كله لا يزال في مكانه مستقرا، فتجرأت القوة الرومية وتبدأ بحرب القوة التي مع خالد. وكان خالد ينسحب ويظهر للروم أنهم يفرون من أمامهم، وكأنه خشي من القوات الرومية، فيتجرأ الجيش الرومي شيئا فشيئا في ملاحقته، حتى جعل الجيش الرومي يصل إلى المنطقة التي سيكون من خلفه فيها المستنقعات، وبذلك تغلب على عامل الهرب وحاصرهم من الخلف مما يؤثر عليهم. كما أن هذا المكان ضيق ولا يتسع لهذه الجيوش العريضة أن تقف أمام جيش المسلمين، فما كان منهم إلا أن صفوا صفوفهم أكثر، فكثرت الصفوف الرومية وقل عرض الجيش الرومي. وخالد هذا ما كان يريده، فيريد أن يقاتل كل رجل رجلا من كل صف، ولا يتجمع في قتال كل مسلم أكثر من رومي، وبذلك لم يتبقى أمامه إلا مشكلة قلب الجيش الرومي الذي يحيطه الرماة ويحمونه. فوضع الخطة مباشرة أن قسم مقدمة الفرسان إلى 3 أقسام، كل قسم 500، ويجعل على الميمنة قيس بن هبيرة ويجعل نفسه على الميسرة، ويضع ميسر بن مسروق في قلب المقدمة، ثم يشير إلى قيس وينطلق بالميسر معه. وبدأ القتال واشتدت راح الحرب دورانا، وكان القتال عنيفا أباد فيه المسلمون كثيرا من الروم، لأن الروم مشاة وقد اقتحم عليهم الفرسان المسلمون بخيولهم، وحقق المسلمون نصرا سريعا في البداية. وعلم خالد أن جيش الروم عندما يجد ما يحدث في الميمنة والميسرة من هزيمة كبيرة ستتجه خيولهم مباشرة لنجدة الميمنة والميسرة، وهذا ما فعلته الجيوش الرومية بالضبط، وبذلك فقدت قوتها فانكشف قلب جيش الروم. ثم صاح خالد بن الوليد: الله أكبر، أخرجهم الله لكم من رجالتهم، شدوا عليهم شدة رجل واحد. فانقض ميسر بن مسروق ناحية قلب الجيش الرومي المكشوف، وبدأ يحاربهم، وأتت الجيوش الرومية إلى خالد وقيس، ولكنهما لم يعودا يخشيا هذه الخيول بعد أن تركتهم تلك الحامية. كل ذلك يحدث ولا يزال الجيش الإسلامي في مكانه ثابتا، وخالد يجبر عدوه على التحرك واتخاذ قرارات ومواقف معينة، فهو يدير المعركة كما يريد كأنه على رقعة شطرنج. ونتيجة لذلك يشتد القتال على أجناب جيش الروم من قبل قيس وخالد، ويتقدم ميسرة بن مسروق تجاه المقدمة. وبدأ الجيش الإسلامي الموجود في هذه المنطقة يدرك خطة خالد بن الوليد الذي كان قد بدأ في تنفيذها فورا، فلم يسعفه الوقت حتى يستأذن أو يخبر أبا عبيدة، بل كانت كل حركته في سرعة، أناة القط ووثبة الأسد. ثم انطلقت جيوش المسلمين كالصاعقة من السماء على رأس الروم، معاذ بن جبل على الميمنة في ميسرة الروم وخلف خيولهم، وسعيد بن زيد يساعد ميسرة بن مسروق في القلب، وهاشم بن عتبة على الميسرة يهاجم ميمنة الروم. وهكذا حصرت ميمنة جنود الروم بين هاشم وخالد، وحصرت الخيول في الميسرة بين معاذ وقيس، وأبو عبيدة يحمي بفريقه مؤخرة المسلمين. واشتد القتال واستعرت الحرب حتى نزل عليهم الليل، ووقع الكثير من القتلى في صفوف الروم، حتى إن الرواة يذكرون أن جيش الروم كله قد أصيب وهو ما يقارب 80,000، ولم يفلت منهم إلا الشريد، أي أن الروم لما أدركتهم الهزيمة بدأوا يتراجعون ففوجئوا بسقوطهم في المستنقعات، فتمكن المسلمون من اللحاق بهم، ووقع الكثير منهم في القتل. وكل هذا يدلنا على مدى قوة المسلمين وصبرهم في ميدان الجهاد. فبحسابات الدنيا نجد أن جيش المسلمين 25,000 فقط أمام جيش الروم البالغ 80,000، أي أن المعركة غير متكافئة إطلاقا، وعلى كل مسلم أن يقتل 3 من الروم، ولكنهم أخذوا بأسباب النصر، فكان توفيق الله حليفهم.
ظهرت في هذه المعركة نماذج إسلامية كبرى، كان منهم خالد بن الوليد الذي قاتل كما يروي الرواة في هذه المعركة قتالا شديدا، وكان عبرة لمن بعده من المسلمين، فأصبح مضرب الأمثال في القتال والحروب. فيقولون للمجاهد الذي قاتل بكفاءة عالية: قاتل كقتال خالد في بيسان. وقتل خالد بنفسه في هذه المعركة 11 قائدا روميا، وكان حريصا طوال المعركة على قتال الفرق القوية وقتل القادة منهم. وظهر في هذه المعركة أيضا قيس بن هبيرة ابن مكشوح الذي قاتل قتالا عنيفا حتى تكسرت في يده 3 أسياف، وتكسر في يده أيضا 11 رمحا، كلما كسر سيف أرسلوا إليه آخر، ورأى منه المسلمون موقفا عظيما، وبذلك صدق أبا بكر عندما وعده فقال: لئن أمد الله في عمرك وعمري لأرينك وأري المسلمين موقفا يرضي الله ورسوله. وبالفعل أطال الله في عمره حتى رأى منه المسلمون مواقف جليلة. وظهر في هذه المعركة كذلك معاذ بن جبل، فكان من أشد المسلمين قتالا في هذه المعركة، وكان من أمضى الناس سيوفا في رقاب الروم، وكان من أحرص الناس على إخوانه المسلمين. وعلى الرغم من أن ما نعرفه عن معاذ بن جبل أنه أعلم الأئمة بالحلال والحرام وهو إمام العلماء، كان هذا الإمام الورع على علمه وزهده وتقواه، كان خبيرا بالحرب العسكرية، وهو يقدم الصورة الحقيقية للمسلم. فالمسلم الحق هو من يؤدي الفريضة في وقتها، ففي وقت الجهاد تغدو ساحة القتال أفضل من ساحة المسجد، فترك دروس العلم وذهب للجهاد في سبيل الله. وكذلك كان عمرو بن سعيد من أشد الناس قتالا في هذه الموقعة، وهو كما نعلم من تاريخه حريص على الجهاد في سبيل الله، وكان أول من قام لما استنفر أبو بكر وعمر المسلمين للجهاد في الشام، حتى إنه استشهد في هذه الموقعة، وكان من القلائل الذين استشهدوا فيها. وكان كذلك لاستشهاده قصة، إذ إنه لضراوة قتاله وشدة بأسه في قتالهم كون له الروم فريقا من الجنود لقتله، ورآه أحد المسلمين من على بعد وقد سال الدم من عينيه، وقد فقد كلتا عينيه، وقبل أن يصل إليه أخوه المسلم قطعوه بأسيافهم، فكان بجسده أكثر من 30 ضربة. وكانت هذه المعركة من المعارك العظيمة في الإسلام، والتي هضم حقها في التاريخ، إذ نجد قليلا من المسلمين من يعلمون أمر هذه المعركة العظيمة، بل إنه حتى أهل بيسان اليوم ربما لا يعرفون عن هذه الموقعة. فيجب أن يعرف المسلمون كل هذه المواقع الإسلامية المهمة، والتي فصل الله بها بين الحق والباطل، ومهدت لفتح أرض الشام أمام المسلمين. وأيضا من الملاحظ في هذه المعركة أن القائد كما بدا في هذه الموقعة هو خالد بن الوليد، وإن كان أبو عبيدة هو القائد الرسمي، إلا أننا لمسنا براعة خالد العسكرية ومهارته في القيادة، ولاحظنا كيف تمكن من استدراج جيش الروم إلى المنطقة التي يريد أن يحاربهم فيها. كل ذلك التخطيط البارع وجدناه عند خالد، في مقابله وجدنا القائد الرومي يرتبك وتفشل كل مخططاته للحفاظ على جيشه، مما أدى إلى تلك الهزيمة النكراء. كما تمتع المسلمون في هذه المعركة بكفاءة قتالية عالية، وصبرهم على القتال من الفجر حتى الظلام كان أمرا لافتا للأنظار. كذلك لا ننسى دور المخابرات الإسلامية في هذه المعركة على عكس المخابرات الرومية، وكذلك الروح المعنوية العالية للمسلمين، فهم يقاتلون وليس أمامهم إلا إحدى الحسنيين، إما النصر وإما الشهادة. وبعد الانتصار كتب أبو عبيدة لعمر بن الخطاب يبشره بالنصر، وأرسل الرسالة مع سعيد بن عامر، وذلك أن سعيدا تاقت نفسه إلى حج بيت الله. وبعدها بدأ المسلمون يتسلمون الأردن وفلسطين من أهله. سوف نستكمل معكم في الفيديوهات القادمة بقية فتوحات المسلمين في أرض الشام. إن أعجبك هذا الفيديو لا تنسى أن تدعمنا بالضغط على زر اللايك والاشتراك في القناة دعما منك لنا حتى نواصل في نشر المزيد إن شاء الله. وإلى لقاء آخر في فيديو جديد وموضوع جديد إن شاء الله.